السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. بغيت نشارك معكم الدجاج مشرمل غنديرو في الفران. انا راه شرملته البارح في الليل، دابا غادي نديروه للغدا ان شاء الله. نتوما راه كتجي زوينة بالنسبة للتشرميله، ما شاركتهاش معكم، غنقول لكم شنو فيها. راه سبق لي وحاطه هاد التشرميله، راه حاطاها في القناة. الله على ريحه طالعه زوينة هاد التشرميله. هانتوما دايرة في خيضات ودايره هاد الطريفات هادو ديال الدجاج هادو، بغيت باش نقطعهم ونعمر بهم هاد الطريفات هادو، بغيت نقطعهم ونعمر بهم البيتزا، غنديرهم في الفران. قلت شعل الفران، غنطيب هاد الفخيضات ونديرهم حتى هما. تقدروا ديروهم في البيتزا، تعمروا بهم خبيزات اللي بغيتو. هاكا تيكون الفران شاعل، ديروا خضيرات، ديروا اللي بغيتو. هانتوما بالنسبة للتوابل اللي فيها، كاين هنايا الملحة، الابزار، سكينجبير، خرقوم، التحميره، شوية القرفه وشوية الزعتر للتنسيم، والثومه بودره ولا حكو ثومه، ودرت واحد شوية صوص ديال الصوجه الا كانت متوفرة، ما كانتش ماشي مشكل. درت شوية الهريسه ودرت واحد شوية الموطارد، كتجي زوينة بزاف، راه عندي في القناة. دابا غادي نطيبهم ان شاء الله وغنشاركهم معكم. بالنسبة للفخيضات، غسلتهم بالملحه وسكينجبير والحامض والخل، راه زوينة كترقدوها وكتخليوهم عاد باش كتغسلوهم، كتغسلوهم مزيان. انا كنحيد ليهم هاد الجلدة هادي، نتوما بغيتوش تحيدوها ما تحيدوهاش وصافي. وكترقدوهم في الليل، الا كنتو بغيتوهم الغدا رقدوهم في الليل في هاد العطريه، بغيتوهم في العشاء رقدوهم في الصباح، قد ما شربوا التوابل مزيان. وتكوهم بالموس، انا راه تكيتهم بالموس باش تدخل هذيك التوابل العطريه تدخل مزيان في ديك الفخيضات. ها هما الفخيضات، انا في الغدا غادي نرافق معاهم بطيطوس. هانتوما باش ما يجيكمش الفيديو طويل، راه حاطه لكم فيديو بوحده ديال البطيطوس زوينة، انا غنرافقها مع البطاطا وشليضه وعويصير وغديوه زوينة. هانتوما على حسب المتوفر وعلى حسب المستطاع. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. الواحد يمشي على قدر المستطاع اللي موجود اللي كاين نقضيو به. هانتوما شو هما الفخيضات ستفتهم هنايا. الفران يكون سخون، ضروري يكون سخون باش ما تدخلوهمش الفران بارد تشربهم العافية ويكرموا. ضروري الفران يكون سخون عاد باش تدخلوهم. هما ستفتهم هنايا ودرت هذوك الكريدات، هما هذوك الحيمات حتى هما بحال هكا تقطعوهم، ديروهم مع les salades، ديروهم مع بيتزا بحال هكا، بحال دايرين بحال هكا الغدا. وهادو تخليهم بحال هكا حتى العشاء، تقطعوهم ديروهم فوق البيتزا، تعمروا بهم خبيزات، ديروهم شي salade بحال هكا، بغيتو ديروا شي salade زوينين. ندخلهم الفران يطيبوا ونتلاقى معاكم ان شاء الله. درت غادي نقطعهم، ديروا بحال هكا كريدات، تقطعوهم حتى هما مشرملين، تقطعوهم ديروهم مع البيتزا، تعمروا بهم خبيزات. نشارككم مع هاد البطاطا، هاد البطيطوس راه دايرة لكم فيديو بوحدها، راه زوينة حتى هي. صافي ها هي غديوه مع شليضه وعصير وبالصحه والراحة. وبالنسبة لهاد الطريفات هادو ديال الدجاج، انا غادي نقطعهم وغادي نديرهم في البيتزا ونعمر بهم الخبيزات بالنسبة للعشاء وصافي. والتحليه ولا شي salade fruits، الله يجعل البركة. هانتوما والصحة والراحة.